انا طالب فتت على 807 امتحان نقدر نقول عنه سفير، بس شوي انضغطنا بالوقت، اما بالاخر كل شيء استدار. شكرا. امتحان سهل وان شاء الله الجميع بينجح فيه وبظبط فيه، نتمنى نجاح لجميع الطلاب، وان شاء الله ان شاء الله نجيب علامات اللي بترفع راسنا وراس اهالينا. بلش منها. فضل ربنا طبعا، فضل المعلمين، طاقم الرياضيات اللي علمونا المواضيع، وكان يعني الامتحان على مستوى جيد، وباذن الله تعالى الكل ينجح بهذا الامتحان الرياضيات. شكرا. تقدمت 802 وبكى سهل الامتحان، يعني سهل وصعب، وبنجاح الكل. توفيق.